افلح من صلى على محمد وال محمد. عمي 150 قطعه، 150 قطعه. هذا البش من عدا الخضيري، بس هذني الابيض المورتين هالاسود هذني قدامكم. كنا نعرف الموسم هستوى بدي، وما شاء الله بدني بشرين، ان شاء الله بدني بشرين. هذني هاي بيضة بعد هنا ظلت هذا المقف مالهن، يعني خيرهن جاي على قولتنا. خل احصرهن كلهن، صغار بيهن بس قليلات، يعني ما يتعدن الخمسة سبعة، 7 قطع 5 قطع، الا الباقي كله بيحايل وبي لا بدا يبيض، يعني مو مال السنة. شوفها كله داك، كله داك ابو علي، كله داك، كله مايات، كله وزن ثقيل. هسه مثل هاي صغيرة، هاي خضيري، شوف كله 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 وزن كبير ما ابي باع. هسه ادور شفت انا وحده بس، وحده بس بين صغيرة، خل اصوركم وياها. انا ايش قد قلت؟ قلت 5، خاطر شنو اللي يجي يكون الحكي مصداقية مو كذب. يعني خليت مني زايد، هسه انا جاي ادور عليها. وحده بيها شفت بس، الا الباقي كله حايل، والما حايل دق جاي يشيل بيض. الحايلات كده نعرف يبيض من وقت. طبعا هاي بيض قسم ماكليه، قسم هذا بيض. هاي دجاجه هنا مقففينها همينه على بيض مالتهن. خل اشوفه والله ما راكم وياهم. باعوا مال شو اسمه، مو مال دج عرب. هذني بغداد مدينة الصدر، باعوا الف حله باعوا. ها نثايه بيك كلش هواية نثايه، يعني اللي تحل عدد قليل، يعني معدودات. شوف 1، هسه الباع واحد، باع 2، 2 باع نثايه، كل نثايه، كل نثايه، كل نثايه. ها 3، وين الزغيره؟ وين؟ ها هاي الزغيره، شوف بس هاي بيهم، بس هاي بيهم صغيرة. انا حاط 5، خاف يجي واحد يقول له ها لا هاي، شوف هاي هم كبيرة بس هم حاطها بالزغار، الا الباقي كله محمل بيض وداق. وبشرا قبل موسمهن الحلال معلوف وما يمه نظيف، وتجي تقلب وتشوف صحتهم يلا تاخذهم. يفيدن اللي عنده مفقسه، يفيدن اللي يبيع بيض طبقه ب 15 مالت جاي ناس تبيعها، تفيدك تبيع على الوزن. باع ما شاء الله كله دبل، كله دبل، دبلات. باوع علي خلينا نشوفكم اياهم بالليل. هاي صحتني، باوع علي، باوع قوة تمشي، لا البطوط وياهن ولا الخضيريات. في الخضيرات هاي مثل هاي ليثيوم، ذن خضيريات، شوف 30 ما هذا وياهن الاسود، غير لون وياهن. واللي يريتن بكل الخير يتدلل، ابيح الشليع.